السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم غادي نقدم لكم غادي نقدم لكم طريقة باش غادي نخدمو الناس اللي باغيين يتعلموا اللغة الفرنسية. دونك هذا هو الكتاب اللي غنخدمو عليه، لو فرونسي اون ايماج. نورمالمون نخدمو بثلاثة ديال الكتوبا، كاين واحد ديال لا غرامير والاخر ديال كتاب اخر ديال قصص وعليه اسئلة. attendez un petit moment s'il vous plaît. دونك هذا غنخدمو عليه، غنخدمو كذلك على هذا سي أنا أخدمو على هاد الكتاب تا هويا. دونك ضروري خاصني نبقى نصيفط لكم لي فيشي اللي من خلالهم غادي تبداو توجدو تا نتوما في الدار. اكزومبل غنبداو بهاد القصة هادي ديال لو ريفي دو لافير. Bien sûr, encore ici, j'ai tous les moyens pour faire des modifications dans le texte, expliquer, etc. غادي نشرح لكم كل شيء. Exemple, مثلا هنايا le soleil n'est pas encore levé. نقدرو نخدمو لي فيرب بوحدهم، نقدرو نخدمو لي نو و لي برونون بوحدهم مثلا ونشرحوهم. بون من بعد غادي مثلا هنايا هذا لا فان ديال لو تكست، سي جوست قصة صغيرة. نقدر راني نشرح لكم ونتبع معكم، مثلا هنايا نتبع نشرح لك شنو هو ايتترا. وهاد الفيشي هذا تقدر تاخدو كذلك نلوحو لكم في الواتساب باش تقدو تتبعو معايا. داكوغ، مثلا لو نيميرو اللي غادي نستعملوه غادي تصيفطو ليا النمرة ديالكم فهاد لو نيميرو ديالي انا باش نزيدكم في الجروب اللي فيه غادي نلوح لي فيشي. هاد الفيشي هذا غادي نخدم وغادي نشرحو لكم ولاتي كاع باش تفهمو بالضبط. مكاينش هنا كاينه لا بارتي اللي جي موديفيي dans un autre endroit. Désolé un petit moment. bon نخرج من هنا كاع. كندي بزاف ديال الكتوبا، لكن غادي نخدمو غادي نخدمو على الجروب الاولاني ديال الكتوبة. هذا هو التليفون اللي قلنا، نمرة التليفون حتى بالنسبة لهنا باش نشرح لكم احسن. حتى بالنسبة لهاد لو تكست فيه لي نو وفيهم مشروحين، مثلا مزرعة لا فيرم، استيقاظ لو ريفي، الكل سي تو، الشمس سي الصولي. حتى بالنسبة لي نو. اوكي، إلا شرحت لي نو غادي نشرح لكم عاوتاني لي فيرب. لاحظتو دونك سي طريقة أحسن بكثير من داكشي اللي كتشوفو في لي زوطخ شان. أنا ماشي كنقص من قيمتهم، مي بون خاصكم طريقة أحسن. دونك بالنسبة لي فيرب هنا باغ إكزومبل se lever au passé composé, dormir au présent, chanter هداك الصراحة، le coq soudain le coq chante. Vous allez avoir faim si j'ai répondre si أجاب مثلا. حرك vous avez dormi ou avez-vous bien dormi واش نعسو مزيان. عندكم أجابت la vache, la vache répond ou répond la vache. l'âne ajoute. هذا بالنسبة للفيرب. غادي نشرح كذلك la partie suivante اللي هي دي adverbes و دي adjectifs، c'est-à-dire الصفات والحال. مثلا هنايا la négation، ne pas، encore، soudain، bien، très bien aussi. Ce sont des adverbes et des adjectifs.
بون هاد لي بارتي هادو غادي توصلوا بهم في سميتو في الواتساب. مثلا غادي نصيفط لكم لو تكست بدون هاد لي مارك، فهمتوا؟ بدون هاد لي مارك نلوح لكم لو تكست كيف هويا باش تفهموا اكثر كيفاش غندير. نفهمكم علاش بالضبط الواتساب، لان ضروري خاصكم تتبعوا معايا الشرح اللي كنشرح في الفيديو، خاص يوصلكم في الواتساب باش تتوما تقراوه. مثلا غنبارطاجي معاكم هنا في الواتساب، غنمشي لباتريوت، هذا هو لو جروب ديالكم، وغنلوحو كيف شفتوا غادي يوصلك هاد لو ريفي دو لا فيرم. غادي نرجع بك لهنا، غنمشيو لا دوزيام بارتي ديال التكست، هي عاوتاني غادي نبارطاجيها. دونك من بعد ما خديتو هاد لو نيميرو خدوه، غادي عاوتاني ندير سكرين لهاد لا بارتي. دونك سي فريمون تري تكنيك. نلوح لكم عاوتاني لا دوزيام بارتي ديال التكست ياك باش تقراو وتحسنوا القراءة ديالكم. هيا لحتها وغتوصل كل واحد غنزيدو في الجروب، غادي تقرا مزيان لو تكست وغتصيفط لي هنايا لوديو ديالك وانت كتقراه هنايا. نرجع انكور ان اغيير، وغادي مثلا من بعد ما شرحت لكم في الفيديو وفهمتوا مزيان نرجع لا بارتي الاولى. هيا غنخلي لكم هادوك لي مارك من بعد ما تشرحوا في الفيديو باش تشدوهم مزيان. اللي كنحيدها عندي فيها لو نون لي فيرب، شفتوها بلي نون ديالها وكلشي، يعني باش تبعوا. الا لاحظتوا راه درت لكم الارقام 1 2 3 ايتترا جوسكا. غنشوفوا شحال ديال الكلمات الجداد اللي خاصكم تحفظوهم، ومن بعد ما تحفظوهم خاصكم تستعملوهم في جمل اللي غادي نصيفطوا ليا في الواتساب. دونك هذا بالنسبه للقصص. غندير واحد بارتي اخرى ديال الليكسيونير، هذا دابا كنشرح الطريقه باش نخدم معكم. اللي عجباتو ضروري خاصو يدخل معايا في لاشين. دونك هي عاوتاني غنصيفطها لكم بالشرح ديالها سو فورم دو فيشي جباك، شفتوها؟ دونك هي لو تكست هادي اللي خاصك تقراه وتتبع مع لا فيديو، هما الكلمات اللي خاصك تحفظهم. نمشي عاوتاني لا دوزيام بارتي ديال هاد لا بتيت استوار. بيان سور ما بغيتش نصيفط لكم الكتاب كلشي بمره، لان غنشرح لكم علاش. انا غنصيفطو في الاخر ملي غادي نسالي كلشي، ما عنديش مشكل نصيفطو لكم، ولكن من الاحسن انك تتبع معايا بارتي بارتي. وفي نهايه المطاف غتلقى راسك عندك لي فيشي كاملين، ولكن في لافان ملي غادي نساليو كاع الكتاب كامل غادي نصيفط لكم الكتاب كامل كل واحد فيكم. نعاود اون اوت شوز الى هادشي لو باتريوت غيك فوالا تخبى هنايا. هيا غادي نلوحو عاوتاني. ها هو عندك لو تكست، لي دو بارتي دي تكست اللي هما عاديين، اي بوي ابخي عندك لي بارتي اللي فيهم الشرح. شحال الكلمات فيها؟ نرجع دونك لهنايا. شحال الكلمات اللي خاصك تحفظ انطلاقا مع هاد لابتي ديستوار كتبان هادية، فيها 58 كلمة. فيها الافعال بوحدهم بهادو هاد لا كولور، وفيها لي زادفيرب لي زادجيكتيف بهاد الخضر، ولي فيو عندك هاد البلو فيه لي نون. باش تفهم بالضبط في الشرح غادي دابا راه ما كنشرح لا تكست لا حتى حاجه، غير كنوريكم. هذه قصه ديال هذا المانيوال باش تعرفوا شحال فيه. شحال في المانيوال؟ فيه 128 باج صافي. دونك حنايا في لاباج الاولى هنا، وغادي تلقاو بلي راه سي فريمون اكستراوردينير هاد الكتاب. وكاين كتب اخرين غادي نديروهم، ولكن نديرو كتاب بكتاب شويه بشويه. بون نخرج من هنا وغادي ندخل لا بارتي اخرى. غادي نديرو مثلا ان ديكسيونير
اون ايماج غندخل لا بارتي اللي فيها الوليد بلعزيز ان ديكسيونير نحطو هنايا. اوكي فرونسي اون ايماج. اوكي فرونسي اون ايماج كتسمح لك انك تحفظ الكلمات حتى هو كتاب. غادي نبقى نصيفطو لكم بيان سور شويه بشويه. نشوفو شحال فيه من باج. فيه 84 83 باج. كيسمح ليا ناخذ واحد العدد كبير ديال الكلمات حتى هو غنبقى نصيفط لكم نفس الطريقه. مثلا ناخذو الصفحه الاولى ها هي، وكيلاحظوا راه ستري كلير يعني واضح بزاف. كتاب من البروغرام ديال فرنسا. فوالا هادشي اللي غنشوف فيه مثلا الفابي لي نومبر لي غون. وهنا عاوتاني الوسائل ديال الشرح صافي. مثلا هاد الالفابي باردون. فوالا الفابي لي نون لي نومبر باردون le rang, l'argent, la famille, le corps, les vêtements, les accessoires, les motifs. يعني الدومين هادو كل مجال فيه واحد المجموعة كبيرة د الكلمات اللي خاصك تحفظها باش تقد. مثلا بالنسبة للسبور هنايا في لاباج 27 نمشيو ليها. في لاباج 27 فيه واحد العدد كبير ديال الكلمات غتحفظ نتا. لاباج 27 نشوفو هنا باج 27 سا سينو نرجع شوية للور. بون فوالا 21 باقي 22 23 24 25 26 et 27. هيا لي سبور شتوهم. باش تفهمو عاوتاني كيفاش غنخدمو هكا غادي ديجا هادشي كامل مشروح. شنو غندير انايا مثلا من بعد ما حفظناكم مثلا هاد الكلمات غادي نغطيهم هكا وندير لك لا ديكتي. مثلا نقول لك شنو هي هادي في لا فيديو انت غتجاوب. اصلا راه غادي نصيفط لك بنفس الطريقه هكا. غنصيفط لك بنفس الطريقه اللي درت قبيله في الكتاب الاولاني. غنصيفط لك هاد ليماج هادي اللي تحفظها في الدرس ديالك لي سبور. بيان سور يقدر تكون لاباج اخرى حتى هي لي سبور لا على الباستون. دونك على الاقل حفظ هاد الكلمات هادو واستعملهم في جمل وغتصيفط ليا في الواتساب عاوتاني. ولكن في نفس الوقت غادي نصيفط لك واحد لوديو ديال لا ديكتي هكا فيه لي زيماج نقول لك شنو هي ونخليك الوقت فاش تكتبها. انا باش تفهموا مزيان الطريقه اللي غادي نخدم معكم اللي ما كايناش نهائيا في حتى ما غاداش تكون نهائيا في حتى شان. اوكي نقول لك مثلا شنو هذا السبور هذا غنخليك الوقت الكافي باش تقول الكلمه ابوي غنخليك باش تشوفها ونقول لك الا صحه. نفس الشيء بالنسبه للثانيه، نفس الشيء بالنسبه للثالثه، بالنسبه للرابعه حتى الخامسه السادسه ايتترا. داكوغ. وفي نفس الوقت نقاد انا جمل بالفرنسي من خلال هاد الكلمات هادو باش نفهمك كيفاش غتستعملهم. يعني اي حاجه استفدناها ضروري دير فيها ديكتي. ضروري نتايا تخدم عليها صافي باش ما تكونش اي فيديو صافي. نصيفط لك نتايا باش تخدم في الواتساب. نتمنى انكم فهمتوا. دونك هذا بالنسبه هذا كامل فيه تقريبا شي 1000 كلمه 2000 كلمه تقريبا في هذا الكتاب ديال الفوكابيلاغ. والاخر ديال لي تكست فيه لي بتيت زيستوار بقى ديال لا غرامير يعني قواعد اللغه الفرنسيه كاين مكتوبه اللي هما ساهلين غنخدموا على واحد الكتاب. كنتمنى الى عجبك هاد لا بريزونطاسيون هادي انك تدخل لاشين دير ابوني ودير لي لايك باش توصلك او يوصلوك الدروس. وماشي غادي نبقاو فقط في هاد لي 3 مانيوال لي 3 ليفر وانما نخدموا على الاخرين بعد ما غادي نساليو معك لغه استاذ اللغه الفرنسيه. ونفس الوقت رسام غادي نخدموا حتى على الرسم مره باش نهرسوا شويه الروتين. نخدموا على لو بورتري. وما تنساوش هذه هي لو نيميرو ديال الواتساب
اللي توصلت ليه بسميتو بالنمرة ديالو غادي نزيدو في جروب، وغنصيفط ليه كيفاش كاين واحد الشرح اخر بالنسبة للواتساب كيفاش باش ما تعمرش الميموار ديال لاكارت ديالك كيفاش دير. المهم نتمنى لكم التوفيق، وغدا ان شاء الله غنلوح لكم اول فيديو في هاد لاشين ديالي اجي تقرا فرونسي مع حسين، او غادي نبدلو غندير لو باتريوت l'art du dessin et l'apprentissage français. يلا ميرسي بوكو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.